آمو ما داخل می شویم اینطور تصور میکنیم که ما در کویت یا در سعودی هستیم و در نزدیک انشاءالله در یک ماه که سال این قرارداد پوره می شود از 1000 طن روزانه استخراج ما شما بالا می شود. الوزير قال ما شاء الله قال انه نحن السعوديه والكويت القادمه. إن شاء الله نحن لدينا ذخائر كمية كبيرة من النفط تحت الأرض، والآن في أفغانستان 5 حقول مثبتة للنفط في أفغانستان في شرقها وغربها وفي شمالها. هذا هو حقل من 5 حقول أفغانستان، حقل أمودريا تشتمل 3 ولايات شمالية وهي سريبول وفارياب وجوزجان. استخراج هذا النفط وتوقيع اتفاق مع الشركة الصينية تم توقيعها في بداية السنة الميلادية. الاتفاقية ل 25 سنة ونحن الآن في مرحلة الاكتشاف، ولكن مع ذلك نحن نستخرج النفط وهناك آبار نحن قمنا بحفر آبار جديدة. حتى الآن كان لدينا 10 آبار لاستخراج النفط، وحاليا هناك يعني 8 آبار جديدة نشطة. تقريبا نحن لدينا الآن 17 آبار نشطة ما شاء الله مستعدة لاستخراج النفط. والاستخراج اليومي للنفط هنا في حقل أمودريا أو قشقري قرابة 800 طن يوميا أو 800 مكعب طن يوميا، وهذا القدر إن شاء الله سيزداد يوما بعد يوم، وبهذا إن شاء الله نحن سنكون مكتفيا ذاتيا إن شاء الله من ناحية النفط. والله يا جماعة الخير كل هذه السنين المشاكل اللي كانت تمر فيها أفغانستان بسبب كنوزها المدفونة سواء من النفط أو الغاز أو الليثيوم الأفغاني. يا أخوان تخيلوا حتى الآن أفغانستان لسه ما بدأت تستخرج الليثيوم. الليثيوم ايش هذا؟ هذا اللي حيستخدموه في المستقبل كل دول العالم في السيارات الكهربائية أو البطاريات في أي شيء. خلوها معلومة عندكم.